الله. يلا يعني ايش بيك؟ الله. ليش؟ سلكي لي جاي. بلانا قليل صاير تطلع شعرك، انا احب تطلع شعرك. ها يعني شلون اطلع شعرك؟ عندي شعر خوش شعر اذا تريدين اطلع لك. okay. تلقى هذا بخري. كل الهلا، كل الهلا، عاشت مراشات. ايدكم، منورين. حبيبتي حلا. حلا الزيدي، انا سامع اسمك حلا الزيدي، هاي انت مو مطربه كنتي قبل؟ عابت لك، اني صاحبة شركة اصباغ. فدوى قلبك. ها ذكرتك والله، قلت يا ذاك اليوم ذكرتك. ممكن تعطينا اصباغ؟ شنو مهمتك انت يعني شركة اصباغ؟ شركة يلا أصباغ. انا اصبغ شعر، اصبغ شعر نسائية مو رجالية، بس موجود عندنا ال silver رجالي. اي حلو. يعني وبعد أي. شنو الشركة لو هيك كلاوات يعني مثل صالون لا، لا، تشتغلين وحده يم شركة. عماله، تشتغلين عماله يعني. اني هاي اني اسوي لك 80، مسويه 80 لون شركة اصباغ. احنا ما موجودة يمي علبة الاصباغ ده. يعني عراوي شو انت شركة اصباغ وانت شركة شكلك عراقية. حلو، شلون؟ لا عاد شكلك مو حلو يعني. ولا. لا لا كذبت والله، لا لا حلوة والله، بس قصدي وين؟ يعني شكلك تبع طالع روحك جوا. من المراية. شو؟ عابت لك. لا لا والله كذبت، لا لا والله حلوة والله. ترى والله اني حلو. هاي هسه اليوم طالعه وخاله مكياج، ترى هواية اطلع قد ما بدون تخلين اصباغ اصباغ، حتى مخليه ما ادري وين اصباغ، يعني شكلك ما ادري شلونه، شو احسه مو مثل البنات. لا والله. يلا سوينا فد يعني يشوفون. بما ان انت يشوفون. لا لا والله شوفي وين هاي اختك على اساس هاي يا عمر بدول قلبك ابو شخه، ابو شخه منو؟ بدول قلبك هاي شلون؟ اسمه يكفي. تشوفين غزل شلون يحكي؟ صار طوله بلانه. لا لا. مشكلة انا احبه بس يعني لسانه شلون اقعد؟ طويل. يلا راح احكي لك مال المثقفين. لا okay؟ لا احكي بس لسانه طويل، انا احلى من 100 قطدري. صح، صح. ودباعوه دباعوه دخل ينزع الشماغ وباعوه شو خليه يطلع؟ يلبس برموده وتيشيرت يطلع عوده. ايش بيش؟ لا عاد انت ايش تطلعين حبيبتي؟ يعني على الاقل اراويك اني ايش لابسه اني انت؟ لابسه مال ايش لابسه فدوى قلبك؟ ايش لابسه؟ بعريش. حبيبي ايش لابسه انت؟ والله انت مو عندك والله ذوق. أنا- ها اني حياتي. اول اني ما عندي ذوق. نايف اقول لك ما نبي بنات، انغثينا، عيد شباب جلد جانب. إي والله ما okay، okay. حماس غير يلا، لسانه يلا، كني صح، صح. بلسانه. يلا. من اللي يحكي وياك بلانا منو؟ هاي شلون يحكي؟ وحده نوع من انواع الطيور، هاي جاي تحكي ويانا. وحده اسمها يلا. طيور الجنة تقدر تقول. شباب يقولون انغثينا، يعني شفتي يعني شلون انغثينا؟ افت يلا يا زلمة نبدا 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 خلاص خلاص. حبي حكم عيد الاول. حماس يعني. okay حكم الاول. تجيبين اختك تزمينها من شعرها، تيجي تصبغين شعرها، اول حكم تصبغين شعر اختك. الحكم الثاني تشوفين تراوينا شوف صدق انت شركة تشتغلين لو بس انت عامله تشتغلين. أنا صاحبة شركة ابن الأوادم، روح اكتب بالفيس حلا الزيدي راح يطلع لك منو، وأنت مزين أنا صعدتك وياي. ثاني. ابن الأوادم، ترى بالمناسبة أنت معروف بالتيك توك، بس أنا صح. معروفة على العراق والعالم. ما أقدر يا حميدي، وين حميد عاد يشغل لي فداية مال يشغل لي أصوات، دعوا فينا معروفة، وين معروفة؟ روح يعني روح بالفيس وابحث عن اسمي. يلا okay ان شاء الله. ابحث. انا هذا الاول، تبحث عن اسمي هاني ترند الاول. فدوى قلبك كل شيء ما بتاقش، لا انا فتهمت من عندك ولا انت فتهمت، ان شاء الله نحبك موت حياتي. فدوى قلبك حلا. شكرا يا عمري، على راسي والله. يا قلبي. فلتت شباب، يلا فلتت. خلينا نشوف ويا من راح نلعب. انت تقول لي okay.